بوزيان ايوب، cinquième année à l'ENSTP، من ولاية تيبازا، بلديه مسلمون. كنت major de promo 4 fois، ديت 16 de moyenne، 16 قليل اللي يديها في l'ENSTP. المدرسة الوطنية العليا للاشغال العموميه. Why are you major de promo؟ ماجوريت في l'université وزدت ماجوريت في l'école. كاين يقولوا علينا شلحيه، كاين يقولوا شنويه. ايام ما كنتش نحب sciences، malgré بابا قرا sciences. انا انسان نحب الحسابات beaucoup plus. الحق هذاك النهار وما لقيتش اسمي، جاتني الصدمه، ما امنتش. ما كنتش حابها l'école هذيك، كنتش نخمم، ما كنتش، كنت انسان رايح فيها. جوزت لي درت première année، deuxième année، كنت نقرا troisième année، كنت نزارتي ال cours اللي ما يعجبنيش ما ندخلوش، TD اللي ما يعجبنيش ما ندخلوش. شنو القراية اخر اهتماماتك؟ قرايه كنت نخمم فيها غير في وقت les examens. كانت préférer انت العربية ولا الشلحيه؟ عربيه. يا بوبجي كانت عندي كيما شمو الدخان. ادمان. ادمان. تخيل الباك تاعي قريب راح لي غير على الجاج ال jeu هذا. نصح حتى ال5 تاع الصباح نلعب في بوبجي و صباح ما نوضش حتى ما جبتش concours. رحت l'université، فما اللي حبستها صح، يما ولات تفرح بيا كي نجي الاول، تما وليت الماجوري غير على جال باش نفرح يما. واحد اللي ناجح هنا في الجزائر يروح ليه ينجح. 100% ينجح. صحابي يتكيفوا، jamais تكيفت في حياتي، jamais سيتو. السمعة trois حيوط راشين وما كانش الماء، معاناة، ماكلة عيانة. لو كان تروح من l'école l'université تكارتوني facilement. هي meilleure école تفورمي des ingénieurs de travaux publics. كاين différence كبيرة ما بين الطاولة الأولى والطاولة الأخرى. jamais ابسونتيت، même نكون مريض نروح نقرا. كاين صوالح كنت نقراهم من ال cours تاع les profs، les profs ما على بالهمش بلي كاينين هاد الصوالح في ال cours.